احبائي في الله، السلام عليكم. بغيت نبدا معكم الفيديو ديال نهار اليوم بهاد الخيرات، هاد الامطار الغزيره. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. الامطار كثيره هاد النهار. الله يدخل علينا بالصحه والرزق والهنا. ما شاء الله. انا اليوم كنت غادا ندير الغدا في الشكل، ولكن ملي شفت الشتا بدلت البروغرام ديالي. غادي نشارك معكم واحد الوصفه ديال البرد، نتمنى تقبلوا عليها ان شاء الله. البنات المشاهدين والمشاهدات ديالي العزاز، كيف ما قلت لكم انا بدلت البروغرام ديالي ديال الغدا. كنت ناويه ندير شويه الحوت وزعلوك ديال الدنجال، ولكن من شتا هاد الشتيوه قلت علاش ما نديرش بلاصه الدنجال نديرو بصاره ديال الجلبانه. كتجي زوينه البنات وصحيه ومغذيه للكبار والوليدات الصغار. انا الطريقه ديالي كندير معاها بصله. عندي هنا بصله على كملها مشلطه هكا، ودرت فص على كملو ديال الثوم. عندي هنا شويه القزبر والمعدنوس. بالنسبه للتوابل عندي هنايا الكمون، عندي بابريكا، الخرقوم البلدي، وعندي الملحه، عندي السودانيه. ما كنديرش معاها البزار، كندير معاها السودانيه. وعندي هنايا كاس مملوء ديال زيت الزيتون. وانا راكم كتشوفوا عندي هنايا تقريبا شي زلافه كبيره ديال الجلبانه. بقاو مع الطريقه. انا هنا ديجا درت الماء كيسخن، خليته تغلى مزيان. غادي ندير ديك البصيله ديالي هي الاولى، نضيف عليها الثومه، نضيف عليها جلبانه. البنات انا هنا جلبانه راني غاسلاها من داك التراب اللي كيكون فيها. من بعد نضيف التوابل. البنات انا الكمون ما كنكثرش، كنخليه حتى كطيب عاد كنزيد فيها الكمون باش ما يعطيهاش داك المذاق شويه حار. ونزيدو داك الكويس ديالنا ديال الزيت، نزيدو داك القزبر والمعدنوس ديالنا. صافي كنسدو عليها وكنخليوها تقريبا شي نصف ساعه حتى كطيب. طيب وانا معكم. ها هي البصله ديالنا من بعد ما طابت غادي نديرها دابا تطحن شويه في مولينيكس باش تطحن مع ديك البصيله وديك الثومه، ونرجع معكم. البصله ديالنا من بعد ما طحناها كتجي على هذا الشكل. انا جاتني ثقيله شويه، زدت عليها واحد شويه د الماء. غادي نخليها غير تطبخ غير شويه، واحد 5 دقائق، وغادي نطفي عليها. ما نزيد عليها لا عطريه لا حتى شي حاجه. وها هي البصله ديالنا وجدات ما شاء الله. زلافه كتعطي الخير، كتزكي. غادي نخويوها دابا محتى باقا سخونه. صدقوني البنات بهاد الطريقه كتجي زوينه بزاف، والرويحه طالعه منها ما نقولكمش. ما شاء الله. نمسحو هادشي بعدا. انا كنزيد عليها، كيعجبني نزيد فوق منها زيت الزيتون، يجي مواتي معاه بزاف. وغادي نزيد عليها شويه الكمون. اللي بغى يزيد الحار، اللي عزيز عليه الحار يزيد. انا ما كيعجبنيش مع الحار بزاف، حيت درتو في الاول صافي. كنزيد على شويه الكمون وزيت العود. الله يجعل شي بركه. وهذه هي البصاره ديالنا البنات بالصحه والراحه.
لا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من التعاليق ديالكم الزوينين ومن لي كومونتير ديالكم الزوينين. احبكم في الله، مع السلامه.